الله اكبر. طب عايز اقفل الحنفية. الله اكبر. الله اكبر. طب ايه ممكن اعمله؟ طب اقفل البوتاجاز. الله اكبر. طب عايز ايه؟ اروق اوضتي. الله اكبر. طب انا مش همشي الا لما تقولي لي عايز ايه. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. هقول لك انا عايزة ايه. اطلع كيس اللحمة من الفريزة وهتنزل الزبالة، وفي ورقة طلبات على البار هتجيب الطلبات دي. انا كنت هفهم كل ده من كلمة الله اكبر. تفهم ما تفهمش، الحاجات اللي انا قلت لك عليها تتنفذ. طب خلي يونس ينزل الزبالة وانا اطلع كيس اللحمة من الفريزر واروح اجيب الطلبات. خلاص قوله، ولو وافق يبقى حظك. يونس حبيب قلبي، ما تيجي يا اسطى تنزل الزبالة، اخوك مزنوق عايز اخرج مع اصحابي. ماما قالت لك انت لو عايز ان انا انزل الزباله ادفع 5 جنيه. يا ماما الحايدة، عايزنا اديله 5 جنيه عشان ينزل الزباله. امال لما تعرف ان انت هتجيب الطلبات على حسابك هتعمل ايه؟ لا طلبات الا جايبها على حسابي، انا معيش الا فلوس الدرس. يا واد هات من معاك وابقى حاسبك. يعني انا ادفع الزباله وهجيب الطلبات على حسابي اصرف عليكم يعني؟ تصرف على مين ياض يا ابن الكلش؟ ده انت بتاخد مني 200 جنيه ومية، وعمال تقول لي دروس ومش دروس، وباين عليك ان انت مضيع مع العيال السرسجيه. عارف ياض لو سيادة اخر السنه اولع فيكم كلكم، وبالذات الواد الصغير ده كلب فلوس. ده انتوا عالم معفنه. خد يا اخويا ال5 جنيه. ايه انت كلب فلوس؟ تبان عليها مزوره دي ولا ايه؟ الواد مش مسامح في ال5 جنيه. والواد ده دخل يستخبى من ايه؟ بانه عمل حاجه غلط، ربنا يستر. وانا مش هخرج في ام اليوم ده، باين عليهم باين من اوله. ايه انت قادر اللي حاطط الزباله بتاعتكم قدام شاهدنا ومفرده كمان؟ طب والله خليكوا تلحسوها بلسانكوا. والله ما انا ده تلاقي الواد الصغير اللي اسمه يونس وقال ايه واخد مني كمان 5 جنيه عشان يجيب لي علقه. طب والله انا داخل اوريك. تقعد يا صغير يا اللي اسمك يونس. ايه فيها بتضرب الواد ليه يا حاج متولي؟ عيالك اللي انتوا ما ربيتهمش بيرموا الزباله قدام شقتي. رموا عندك الزبالة؟ معلش يا حاج متولي، عيال صغيرة بيلعبوا، امسحها فيها المرة دي. انت بتضحك؟ ما دي تربيت. طب والله اللي اختك بيمسح قدام باب الشقة. انا قلت انت بتعمل ايه يا حاج متولي؟ انا قلت انت بتعزل باب الشقة. اخر تربية العيال. وانتوا كمان ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تشتركوا في القناة
وتدوسوا لايك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد.